السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غنطبقوا الصلاه ديال قفطان كلوش لبنت تقريبا عمرها 3 سنوات او 4 سنوات، 3 سنوات ونصف الى 4 سنوات. نبداو على بركه الله. توب هذا غير طريف، عندي طريف تقريبا فيه 45 سنتيم. هذا غنفصل فيه ان شاء الله نصف الفوقاني للقفطان. غنبدا معكم. دائما نطويو توب على 4 هكا. ونبداو نحطو المقاسات ديال القطن، كتيفات يعني ديال البنت. الكتاف فيهم 30 سنتيم، غنقسمهم على جوج يعني 15 سنتيم، وغنزيد سنتيم ديال الخياطه يعني 16 سنتيم. نحط 16 هكا. دائما كنميل انا السنتيم بحال هاد الطريقه، بلاصه فاش غنعبر الكتاف هكا وعاد غنهبط بجوج سنتيم، كنميل السنتيم بهاد الطريقه هادي. نميلو تقريبا بجوج سنتيم هكا، وكنعلم كنحط راسي بلاصه الكتاف، ونهبط هنايا تقريبا تقريبا 14 سنتيم، ونحط العبار ديال الصدر فيه 18 سنتيم زائد سنتيم ديال الخياطه يعني 19. وغنهبط تقريبا ب 27 من هنايا لهنا، 27 سنتيم، وغنزيد سنتيم ديال الخياطه يعني 28. وغنحط العبار ديال ايفازي فيه 17 سنتيم، غنزيد سنتيم ديال الخياطه يعني 18 هكا. وغنطراسيو العبار. نبداو من الكتاف غنهبط تقريبا 2 سنتيم كما قلنا، ها هو 2 سنتيم. ونلاقيو بين العبار، ودائما هنايا هاد العبار اللي قلنا فيه 27 زائد سنتيم يعني 28 زائد 2 سنتيم ديال الكتاف وسنتيم ديال الخياطه يعني 29. كنجيو لهاد العبار كنقصو هنايا تقريبا سنتيم ونص باش يجينا هنايا داير هكا، وما تجيش القطن هابط من الجناب بهاد الطريقه هادي. نتمنى يكون واضح لكم. هنايا غنهبط تقريبا 2 سنتيم. العبار هنايا غنحط 6 سنتيم. هذا العبار ديال وراء. العبار ديال القدام تقريبا غنهبط هنايا ندير 9 سنتيم، يجي كل هكا هابط شويه. ونطاسي تقريبا ايفازي هكا كل في. غنقطع معاكم الثوم وعاد نفصلو ان شاء الله الكمام. بسم الله. وغنحيد ديال الوراء، التفصيله ديال الوراء باش نقطع الكول. دائما قدي الثوب مزيان، ولا تستعني بهادو بهاد الحنايت هادو، دائما تشدي بهم الثوب باش ما يخسرش ليك في البصله.
غنقطع معكم الكاكول. ونقسمو هنايا البلاصه ديال العماره ديال السيفه. حيد الفنيته نقسمو معكم. نحطو هكا باش يبان لكم. هذا ديال الوراء وهذا ديال الامام. هو غنجي نعبر دائره ديال التركيز فيها 18 سنتيم. غنطوي وغنفصل الكمام. غنجي لكم غنفصلهم في هاد البلاصه هادي المقاده. الكميمات بغيتهم 3 كارت، يعني الا ما جانيش هنايا في العرض غنطويهم هكا بهاد الطريقه ونفصل بهاد الطريقه هادي، حيت هذا غير طريق ديال الثوب، شريط من ثوب اخر ديال القفطان وبغات تفصل فيه السيده القفطان ديال بنتها. نشوفوا هنايا شافيه فيه 24 سنتيم. غنخلي هاد 24. غنجي للعبار ديال دائره التركيز لان فيه 18 سنتيم. غنحط السنتيم بهاد الطريقه، غنميلو ونحط النقطه ديال العبار وغنجي هنايا ونحط هنايا تقريبا 13 سنتيم ما بين، يعني 12 سنتيم زائد سنتيم ديال الخياطه يعني 13. غنجي لهاد البلاصه هادي كما ديما كما كنطاسيو دائما التركيز ديالنا، كنطويو سنتيم على 2 بهاد الطريقه. كنطويو عاوتاني على 4، يعني كديري النقط هكا. هذا كنخليوه كنزيدو سنتيم هنايا، هذا كنرجعو كنخليوه كيما هو، هذا كنقصو وكنرجعو، هذا كنزيدو ليه سنتيم، هذا كنقصو سنتيم، هذا كنخليوه كيما هو بهاد الطريقه. وغنلاقي ما بين هاد النقط بهاد الطريقه باش كنطراسي لكم. دائما ردي البلتو يكون مطوي مقاد. وإلا بغيتي يكون كم كتزيدي في العبار ديالكم هنايا طول. هاد الثوب كنشدو بالفنيت حيت هو ستان كيتسلق كيبغي تشد. نقطع معكم هاد الكمام دائما، هاد العلامه ديال وسط دائره الكمام باش دائره التركيز باش يعاونكم في الخياطه. قدو هنايا الهبار ديال هاهما كما فصلناهم. دابا غنجيو للصيه ديال القفطان، كيفاش غنطويو الثوب ديال الصيه وكيفاش غنفصلوها. الثوب غنطويو بهاد الطريقه هادي على 2، ها هو وغنطويه على شكل مثلث.
دائما قديته مزيان. الشكل هذا مثلث، ونحطو بالطريقه باش يبان لكم مزيان. الا بغيتي الوسط ديالو هاد الطريقه ما غيجيش الوسط مفتوح، الا بغيتي تقطعيه هاد الطريقه غيجي الوسط ديالو مسدود. ان شاء الله مره اخرى ان شاء الله نوصل معكم الطريقه باش كيجي الوسط هكا ديال القفطان محلول وغيكون عامر بالصفه او بالرسم بالعماره. وكناخدو النصف ديال القفطان ديالنا هكا بهالطريقه، كنحطوه هنايا. هو باش كنشدو العبار، كتاخدي به العبار ديال القفطان. دائما نتوما يكون قاد مزيان باش يجيك مقاد في البصله ديالك، وتحطيه بهاد الطريقه هادي في الوسط، هو اللي كيشد لك العبار ديال ها هو. ومن هاد العبار هنايا اللي تراصينا به كديري العبار اللي بغيتي. انا بغيت ندير هنايا 50 سنتيم، 50 كنعلم 50، كنجي لهاد البلاصه عاوتاني كنحط 50، كنجي لهاد البلاصه عاوتاني كنحط 50، كنهبط عاوتاني شويه كنحط 50 باش يجينا دائري. نجي لهاد البلاصه عاوتاني خمسين. الا بغيتي بحال الا بغيتي الوراء ديال القفطان يكون طويل على القدام كطراسي هكا 50 والوراء كتزيدي العبار اللي بغيتي. بحال الا بغيتي دابا الوراء تزيدي 6 سنتيم باش يجي اللور ديال القفطان طويل على القدام، شحال ما بغيتي 6 سنتيم، بغيتي 10 سنتيم اللي بغيتي باش يجي اللور طويل على القدام كتزيديهم. يعني كطراسي هنايا وعاد تزيدي بغيتي دابا تقريبا غنزيد 6 سنتيم اللور على القدام باش يجي اللور هابط على القدام، غنزيد 6 سنتيم كندير هكا ونزيد هكا عين الميزاني ونجي حتى لقدام حتى هاد العبار ديال الجنب كندخل عاوتاني العبار ديالي عادي بهاد الطريقه هادي باش يجيني القدام ديال القفطان، يعني الوسط ديال القفطان هابط على اللور بهاد الطريقه. وغنقطع معاكم هو الطريقه باش كنفصلوا القفطان. الصايه ديال القفطان كلوش البنت صغيره تقريبا فيها العمر ديالها 3 سنوات ونصف. وهاد الطريقه باش غتطبقي الا بغيتي تفصلي قفطان كبير غير غتاخدي مقاسات كبار. ها هو قفطان ان شاء الله غنشارك معكم الخياطه ديال هاد القفطان ان شاء الله الجزء الثاني، حيت غيجي طويل الفيديو غيجي طويل الا درنا فيه في الصالون الخياطه. نتمنى تعجبكم هاد الطريقه، وإلا عجبتكم ما تنساوش ديروا اللايك، واللي مازال ما مشتركش معنا يشترك معنا في القناه الا عجبته طبعا، وبارطاجيو الفيديو. نحط لكم القفطان دابا ونحط لكم كي غيجي الخيط ديالو. ها هو الطريقه باش غيجي ان شاء الله من بعد الخياطه. كيجي طويل في الوسط
حيت زدت سنتيم هنايا 6 سنتيم. ما بغيتي تيجي طويل هنايا في الوسط اكثر من الجناب كتجيبي كما وريتكم. ها هو فين علمت 50 50 50، غير انا زدت 6 سنتيم غير في الوسط ديال القفطان باش يجي القفطان في الوسط ديالو هابط على الجناب. وإلا عجبتكم هاد الطريقه ديال التفصيل، ها هي كلوش نقطع من الوسط. ها هو كي كيجي القفطان كلوش. نتمنى يعجبكم الفيديو، ولا يعجبكم الفيديو متنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس لكي يصلكم الجديد. ومرحبا بكم، والسلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم.